السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصفر والخير حباب اليوم الحلال ما شاء الله تبارك خبزة بالشاك كميات قليلة حباب ما شاء الله تشكيلة متنوعة حباب الله يكون تمين خبزة بالشاك وبياض الغاز ما شاء الله بنت ربان ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا البهارة كمان ما شاء الله البهارة. هذا للسيدية ما شاء الله. هذا الحرير ما شاء الله تبارك الرحمن. سعدكم ربي حباب قلبي الله يكون تمين إن شاء الله. أوريكم المزاد أوريكم النساء إن شاء الله.